وقفنا عندها قصص بتورينا ازاي القرآن الكريم والعلم الحديث ممكن يتقابلوا في نقطة واحدة مدهشة. قصتنا النهاردة عن واحد من أغرب المخلوقات، وعن أول درس اتعلمه الإنسان في تاريخه كله. طيب، السؤال اللي بيفجر القصة دي كلها هو ليه؟ ليه بعد أول جريمة قتل تحصل في تاريخ البشرية ربنا سبحانه وتعالى يبعت غراب؟ مش أي مخلوق تاني، غراب. إيه الحكمة وإيه السر اللي في الطائر ده بالذات؟ علشان نجاوب على السؤال ده لازم نرجع للبداية خالص، لأول درس اتعلمه البشر. الدرس ده جه بعد أول مأساة، أول جريمة على وش الأرض. طبعا بنتكلم عن قصة ابن آدم، قابيل وهابيل. وهنا بقى القرآن الكريم بيحكي لنا اللحظة الحاسمة في سورة المائدة. الآية بتقول: فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. يعني خلينا نتخيل الموقف لحظة. قابيل بعد اللي عمله واقف في حيرة وعجز كامل، قدامه جثة أخوه وهو مش عارف يتصرف إزاي، شعور بالندم بالضياع. وفي اللحظة دي بالذات ربنا بيبعت له معلم. يعني لو حبينا نبسط القصة هنلاقيها ماشية في 4 مراحل واضحة جدا. الأول الجريمة نفسها، قابيل بيقتل أخوه هابيل. بعدين بتيجي مرحلة الحيرة والضياع، هو مش عارف يعمل إيه. والمرحلة الثالثة هي المفاجأة، وصول المعلم اللي هو الغراب، واللي بيوري له عملي إزاي يدفن غراب تاني ميت. وأخيرا بيجي الدرس، قابيل بيفهم ويتعلم إزاي يدفن أخوه. كل ده في مشهد واحد بسيط، لكنه بيحمل رسالة عظيمة. تمام، القصة القرآنية واضحة، لكن السؤال لسه موجود. اشمعنى الغراب؟ ليه الطائر ده بالذات؟ وهنا بقى الجزء الممتع، لما بنبدأ نفتح كتب العلم الحديث ونشوف الأسرار اللي اكتشفها العلماء عن الغربان، أسرار بتدينا إجابات مدهشة. أول حاجة بتخبط في وشنا على طول هي الذكاء. الغراب ده مش أي طائر وخلاص. العلماء اكتشفوا إن نسبة حجم مخه لجسمه هي واحدة من أكبر النسب في عالم الطيور كله، لو مش أكبرها فعلا. وده معناه ببساطة قدرات عقلية جبارة. والذكاء ده مش مجرد رقم على ورق، لا، ده بيترجم لأفعال تخلي الواحد يقف مذهول. بنتكلم عن طيور بتستخدم أدوات عشان توصل لأكلها، بتخطط لبكرة وبتحل مسائل معقدة جدا. والأغرب إنها بتقدر تفتكر وشوش الناس اللي أذوها أو ساعدوها لسنين، وبيشتغلوا كفريق واحد بذكاء جماعي خض، لدرجة إن العلماء بيقولوا إن سلوكهم ده أقرب للقردة العليا منه للطيور. متخيلين؟ طيب، هل الموضوع كله مجرد ذكاء وبس؟ يعني ربنا اختاره عشان هو أذكى طائر؟ لا، الحقيقة إن في سر تاني أعمق بكتير، سر بيكشف عن نظام اجتماعي عجيب عند الغربان. اللي اكتشفوا العلماء يكاد يكون خيال علمي. الغربان عندها نظام قضائي، والله زي ما بنقول كده، محاكم. ولو غراب اعتدى على عش غراب تاني بيجبروه يبني له واحد جديد. لو سرق أكل الصغار العقاب بيكون إنهم ينتفوا ريشه عشان ما يعرفش يطير لفترة كعقاب ليه. وفي جرائم تانية عقوبتها ممكن توصل للإعدام على إيد بقية المجموعة. ده مش مجرد سلوك عشوائي، ده نظام عدالة متكامل. لكن كل ده كوم، واللي جاي كوم تاني خالص. في سلوك أخير عند الغربان هو اللي بيربط كل الخيوط ببعضها، وبيربط العلم بالقصة القرآنية بشكل مباشر وصادم. وهنا بقى بتحصل اللحظة اللي كل حاجة فيها بتوضح. فاكرين الآية؟ فبعث الله غرابا يبحث في الأرض. العلم الحديث بعد 1400 سنة بيراقب وبيوثق إن الغربان بتعمل جنازات للي بيموت منهم، مش مجرد بتسيبه وتمشي، لا، بيتلموا حواليه بيبصوا عليه كأنهم بيحققوا في سبب موته، وبعدين بيغطوه بالتراب وورق الشجر. نفس الفعل بالظبط اللي القرآن وصفه. سبحان الله. قصة الغراب دي مش مجرد معلومة مدهشة وخلاص، هي بتفتح باب على فكرة أكبر بكتير. فكرة إن الكون كله كتاب مفتوح مليان دروس وحكمة. والرسول عليه الصلاة والسلام نفسه كان دايما بيلفت نظرنا للدروس دي اللي بنلاقيها في الطبيعة من حوالينا. زي الحديث الشريف اللي بيقول: لو أنكم كنتم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير. شوفوا إزاي مجرد طائر بيطير الصبح ويرجع آخر النهار ممكن يعلمنا درس عظيم في الثقة والتوكل على الله. وفي موقف تاني بيستخدم تشبيه من الطبيعة عشان يوضح فكرة غفران الذنوب، فبيقول أن ذنوب العبد بتقع عنه كما تحط الشجرة ورقها. يعني مجرد منظر ورق الشجر هو بيقع في الخريف ممكن يكون تذكرة برحمة ربنا. فالرسالة واضحة جدا، كل حاجة في الكون ده ممكن تكون معلم لينا. والغريب إننا لما نرجع لقصة الغراب نلاقيه بيستخدم إيه عشان يدفن؟ تراب وورق شجر، نفس العناصر اللي الأحاديث بتستخدمها كأمثلة. كأن كل حاجة في الكون مرتبطة ببعضها وكلها بتشاور على نفس الحقيقة. طيب، في الآخر خالص إيه اللي المفروض ناخده معانا من قصة الغراب دي؟ إيه الخلاصة أو الرسالة الأهم اللي بتفضل في ذهننا بعد ما عرفنا كل التفاصيل دي؟
الحقيقة إن قصة الغراب هي أكتر بكتير من مجرد قصة عن جريمة. دي رسالة من ربنا، رسالة خالدة ومستمرة لكل البشر. الدرس اللي سابه لنا الغراب ده ليه كذا جانب. أول حاجة إننا لازم نفتح عينينا ونتعلم من كل حاجة حوالينا، مفيش حاجة مخلوقة عبثاً. تاني حاجة هي درس في احترام الموت وقدسيته. وتالت حاجة إننا ندرك إن الكون ده كله عبارة عن مدرسة كبيرة. يمكن أهم درس فيهم كلهم هو إن الحكمة ممكن تجيلنا من أكتر مكان مش متوقعينه، حتى لو كان مجرد غراب. وده بيخلينا نسأل نفسنا في النهاية، يا ترى في كام سر تاني زي ده مستخبي في الطبيعة وفي خلق الله؟ كام درس مستني بس مننا شوية تأمل وبحث عشان نكتشفه؟ سبحان اللي خلق كل شيء فأبدعه وقدره فهداه وعلم الإنسان اللي ما كانش يعرفه.